احنا ضعنا واللي كان كام بس يا بابا النسوان بتاعت ايه انت لك حي ما تخافش امسك ربنا ايه اللي ضيعها ما ضعنا لا يا بابا الناس دي اتسلم اتدمرت اتدمرت ايه هو اللي بيناقش قلنا حاجه الخروف عايز تبلغ حساس ياخد حل مع القضاء ليه سايبهم يدوهم تأجيلات 5 سنين كده الناس دي تلعب واحد زي عادل حبارة طلع مرة واتنين وقال لك لو طلعت تاني هقتل تاني واعمل تاني ياكل ويشرب على حق البلد ليه؟ ما يتعدم ويقطع رقبته ورقبة اللي جابه ليه انت ضعيف ليه معاهم؟ احنا كلنا قلنا لك ان احنا معاه لكن لحد امتى هنفضل كده؟ امبارح يقول لك امين اتضرب ومش عارف سته عشان يبقى جنب جامع، والنهارده كنيسه، طب سايبهم ياكلوا ويشربوا ليه؟ ما تقطع رقبتهم ورقبه اللي جابهم يا عم. استحملنا معاك جوع واستحملنا معاك اكل وقلنا مفيش مشكله، لكن كمان نموت واحنا بنصلي.